السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من غي سبايا داعش ويا البارت السادس عشر. قاعد على مرجوحة بيتنا القديم وقدامي ابن سلمان يلعب. صاحت بي أمه. اجت أمي وراها لابسة شادر الصلاة وسبحتها البيضة. حجت وياه: ماما حبيبتي اشتاقيت لك. قلت لي قلت لي قالت لي قومي ريمة، قومي ماماتي. ماما تعالي أريدك، انطيني ايدك. ما اقدر اقومن. ردت اقومن، ما قدرت. عبالك جنت منزوقة بالمرجوحة. اختنقت امي من تمشي وتباوع عيونها. حزنت. قمت اصيح: ماما ماما تعاي طلعيني من اقدر. وهي تصيح وتأشر بيدها حتى اقوم. قومي ريام قومي، وانا اصيح: أنا ما اقدر اقوم، ما اقدر اقوم، لازقة هنا. وهي تصيح: قومي ريام قومي. ريام شهقت فزيت. اشوف هاجر تهز بيا. رفعت راسي تبكي. ريام حضنتني بقوة وعصرتني وتحكي وتبكي: ليش صار لي ساعة اقعد بيج متت. عبالي عفتيني. خفت ريام خفت. لا تعوفيني راح ياخذونا بريام. توجعت غمضت عيوني. حلقي ناشف. حكيت: شلون صرتي؟ بخير اخ تعبانة. انا رجليج. انت رجليج منتهية. احنا وين؟ اخ راسي جسمي يون علي. والله احرق روحي لو لمسني كلب بيهم. رفعت راسي اشوف المكان. عبالك مهجور، ريحة رطوبة. تولي عساني بالموت. اخذ اموت الم بكل مكان. وين احنا؟ شنو ياخذونا؟ جاي تحجين؟ كان ظلمة. اجاني صوت وحده حتنباعوا. منو انتي؟ وين قاعدة؟ هاجر احنا. وين؟ وحرب وين؟ قومي ريام صحصحي وياي. شاورتني قومي قوة. سمعت راسي يون علي. نص صوتك. جاوبت: البنية ما راح تندور لأن احنا حاولنا بكل ما ردنا. انتي سورية؟ اي نعم انا سورية من ادلب. جابك هين؟ اخذونا سبايا لهون. ان كنت بمعسكر تاني وهلا هون سوولك. شلون جيتي هنا؟ اغتصبوني يعني بعد. شنو بدي بيعملوا؟ وعندك عادي هيك تحجين؟ والله غير ادوس انا بحلقهم بالقندرة ولد الكلب. حكينا قبلك كثير وانضربنا احنا. انا حرمولي وش وشي التمر امي وابي واخواتي وكل من وكلنا قام. انتو متنه ما عندك احد، ليش ما شردتي؟ هربت اكثر من مرة ومسكوني وضربوني كثير وطلعولي وقطعولي اصبعتي الخمسة. ما كانوا يكتفون. انا بدي اطلع من هون لكن تعبت ما عاد اتحمل. بدي اموت. سودا علي ولك شبيك حتى اصبعك بعيونهم وتفلي بوجههم. والله اموت اشرف لي ولا اخلي نقص يلزمني انعل ابوهم. ما كان يلتوي. كنت أتوسل فيهم ما كانوا ينتبهوا. جاوبت هاجر: منو قائد السبايا؟ أبو العاص الخزقي. الله ينعله. يبعث له حمى مالها دوا ويبعث له مرض بيحرق قلبه مثل ما حبنا. الله لا يوفقه. سكتنا وشاورتني هاجر قوة ينسمع صوتها: ريام هذا أكبر كلب وسفاح على وجه الأرض. أنا من كنت موجودة ذبح هواي ناس وذبحها براس فلان وعلان، وذبح براس فلان وعلان، وهج عوائلهم متدرب على الذبح، يعني مو طعن ولا قطع رؤوس. ومتميز بمهارة الكلب. ليش بريحة دم اجا للكلب أبويا مرة رحت له ريحته دم وشر يطلع من عيونه. باعي هاجر. أنا حلفت بروح حرب وسكتت. خنقتني العبرة لأن تذكرت من محترق هاجر. حلفت بروح حرب انتقم منهم والله على عسى ما أقتل واحد بالقرآن أشوي شو جسمه. ما خاف يرف لي جفن ولا أرحمهم. هي روح وحدة شنو يردون يسوون؟ خي يغتصبونا، خي يحرقونا طلقة براسنا. أول تالي حنموت. ما تقدرين. مو سهلة من يصير الصدق، مو سهلة ريام. أنا بس اللي مخبرني ليش ما سوونا شي لسه. يعني ما دا أعرف أفسر. سبق وقلتلج داعش تجارة واتفاقية كان قبل ما يكون حرب. مو بس انتي وأنا ترى ويانا هواي. شلون يعني؟ يعني عدهم يعادون ويشرد من زواج النكاح.
يتعذب، ينقتل زلم مشواربه تتراجف بالمواقف. مو بعد انتي ترى مو سهلة، لا تشوفينها سهلة. هو احنا ميتين اولها واخرها ميتين، على الاقل نموت مظلومين. قبل الجنة دا اقولك مو سهلة، ترى الموت مرعب، واكو موت على الحياة. يعني مجرد جسدي يتحرك خايفة من شنو؟ انا حميتك، وحرب حماني وحماك، ورب حمانا كنا ونغضنا ونحن نتنفس بهالساعة بعث وراها شي يصير. فكري وياي، لا تتصرفين بغباء وتتسرع. ما دافع لهم، نحن مصيرنا شنو؟ ما أعرف. زين خلنا نسبهم ونصيح ونغلط، بلكي يقتلونا مو سهلة، يمكن يغتصبونا جماعي. يمه حكت ولي البنية، زين نحن وين ومنو هين غيرنا؟ ساعة 9 سوق الأمراء التجار بيع وشراء، سوق السبايا. ايش وقت؟ الجمعة والاثنين بس. هل التنظيم محتاج أسلحة ومصاري بسبب قلة العتاد وعدم يحتاج يدفع للناس الفوق. يعني هل سوق التجار له أولوية؟ وكم بنية؟ 17 أعمارهم من 13 لفوق. ها فهمت؟ راح تهربوا. ردت أحجي قصتني وقالت احنا ما راح نطلع هنا وما نقدر عليهم لأن محاصرين، ومثل ما قلتي كل ما تشردين يلزموك. إنه صار لي هون 6 أشهر، يعرف كل مكان. أنا هون بنظف بطبخ سم لهم. لا حبي شكرا. بتخافوا مني؟ جاوبت هاجر ابنته نفرزة. لا ما نخاف، بس من اللي خلقنا، بس ما نثق بأحد. انقهرت علي يا حبيبتي، لا تضوجين، احنا ما نعرفك، شلون نثق بيك؟ ماشي، انا ما راح اتقرب منكم. الله يوفقكم وتطلعوا من هون بدون ما حدا يتعرض لكم. ردت كان يجي صوت رجال. صحت هاجر. دفتر حرب وين؟ هذا بصدري أمانة، هذا ما بقالنا بس هذا الدفتر، من ريحته سودا علينا. هدول الحراس انت تسوون؟ حمزة وعثمان كثير مناح، طبهم مرض فوق مرض، الله يحرقهم. صار صوت واحد حكى من ورا الشباك. تسترا يا حريم الزعيم. حرمات حريم حرمات الزعيم المجاهد أبا حفصة البغدادي قادم. كان فجأة يشتغل القلوب. صارت عيني بعين البنية السورية، عيونها مليانة دموع وحزن، وإيدها ركبتها محترقة. حرك فظيع ووجه سبحان الخالق، جمالها يجنن بشكل. فكيت حلقي، هاك استلمي هذا الجمال كله وحرقوها واغتصبوها عجل. نحن وجه هاي اللي لين شردت يضربون نفسهم عليها، يفرضون نفسهم عليها. يعني ايش نسوي؟ مثلا نخضع لهم؟ وهذا وين الأمير؟ بدنا نشوف جهرته الزفرة. ايش بيك وليش تتحرشين بنص القهر؟ حنموت على الأقل نضحك. ضحكت بالبنت، هي دنقت. هاجر قلت لها شو اسمك؟ اسمي جولنار. انتي مسيحية؟ لا انا ازيدية. شقد اذوج؟ لا انه نحن يشوفونا كفار. بيام عجل انتو شنو تعبدون؟ نعبد الرب ونركع امام الاله الطاووس. اله الثاني شنو؟ هاجر مو وقت اسئلة بيام. بكيت البنية وكتبت كثير. انا مخنوقة، بدي اموت، الله يبرد قلبك. راح اروح جيب لكم اكل تاكلوه. راحت وهاجر قصتني وشاورتني. ريامو لا تقعدين تشفصين، هي هنا ترى ماكو ثقة. اي زين تشوفين اشوفها فقيرة؟ ما حد فقير. هين دي يحكي لول حرف لا تحجين، بعد ما نعرفها ولا نثق بأحد هنا، كلهم جواسيس وكلاب. بس أحسها فقيرة جابها هن وحدها. بس احنا هنا وشمعنا، بس هي خلوها تخدمهم وتطبخ وتنظف. وليش باقية قاعدة يمن؟ ليش ما تروح يمهم؟ ليش من كل ما حكي قالتها روحن أجيبن أكل؟ لا تبقين مدمقة. فكري عدل. اي والله صحيح. هي لا تقعدين تنططين وتطلعين سوالفنا، خليها بيننا
وحرب روح احترقت وحنبردها إلا وحتشوفين مو لو مو على جثتي هم آخذ حقه وحق بنتي وأختي الله ينصرنا. هاجر ما عدنا غير الله. قعدت طلع الدفتر بحرب بسته وقريت منه كتاب طفولته، كاتب طفولته وعنده عمه مأذي. أقرأ وأتلمس بالكتاب ودموعي تجري. كاتب خط إيده خطه يجنن وبقيت أقرأ وأقرأ مستمتع عبالك أقرأ رواية. أقرأ وأبكي وأتلمس الأحرف فجأة شايل ضيم وقهر بقلبك يا حرب. كاتب وفاة أخوه وشلون وقع من السكلة وتفلش كل شي كاتب لدرجة قمت أشهق قد ما بكيت وتألمت. كاتب هذا حتى الحكي والمحاورة اللي بينهم لحد ما وصلت موضوع اسمه رهف. أول دقة قلب فز قلبي ويا صوت البنية السورية. سكتوا سكتوا بطنكم أكيد جعتوا كثير. بوعت لها هاجر أكلي منا بلا زحمة. بوعت لها جننا وحكت ماشي تكرم عينك. بوعت الهاجر بمعنى شبيش على كيفش. بوعت لي هزت راسها أكلت جننا من الأكل. بوعت لنا كلوا وتأشر. عافتنا وطلعت لزمتني هاجر من الطول للطول أقصها الإيدية إذا ما طلعت جاسوسة. ليش دا تحجين هيجي؟ ليش وين اكو مخطوفات وسبايا يقدمون لهن أكل من كل عقلك؟ هيج شلون يسوون؟ يمه لج شبيك صايبة مدمقة وفاهية؟ شبيك تمددت أول ما رجليت نزفت ودايخة والمكان كله دم. ومن فتح الضوء بس ما حسيت بوجع أحسه ماتت. عجل شو نسوي على أساس هسه إن عندنا أسلحة وضامن شي غبية؟ ليش ذولا ضاميننا يعطونا وليمة دسمة بيها ملايين خسروا هواي وعتاد. وشفتي من طلعنا الوضع دمار هاونات وانفجارات. قصف دولتهم حتسقط براسنا. دي راح يربحون فلوس حتى سبايا يشردون بالمقابل اللي يشترون السبايا يطالبون بفلوسهم. فاللي سووا عندهم يحتاجون دعم. مدى أفهم ليش أنا رجلي انشلت وش اسوين بيها؟ يمكن ينطونا الواحد أفغاني يشبه الأعور الدجال يفرح براسي. لا انتي حلوة وبيضة وصعبة الجسم يستفادون منك. وحكيت للناس سوق التجار يعني اللي عندهم ملاهي وتجار أعضاء بشرية وبيع الناس. لك أزيديات يخبلن يجون علي أنا صحيح بس يشترون وخلوا بنص الحرب ما يقدرون يسحبون ويكلفونا. تتخيلين يعني بحال اغتصبونا ويتونسون بينا بلا مقابل؟ هاي شلون فسرتيهم؟ عجبتهم خابزتهم بس لا يا خوف يحطهم. حطيت بيوقع بناس تجار أعضاء تروحين برجلي. لزمت الكتاب وضميته بملابسي وشديته بحبل ويا جسمي ضميته بروحي. بقيت ببالي منو رهف. تذكرت أكثر مرة يخربط بالاسم. أخذته ورجعت قريت آكل وبالي يم الدفتر ومركزة أقرأ. رهف أول دقة قلب. يوم 5 كانون الثاني السنة الأحد الساعة 4:15 ظهرا. كنت طالع أجيب مسواق البنات راد اللحم. وكان بيومها أختي سليمة عدنا أخذت ابنها وطلعت لين وكح قال لي خالو أريد أشتري. أخذته وطلعت مشي وكان طريقي عن مدرسة البنات. أنا ما أهتم ولا أباوع من النوع بعيد عن السوالف. مشينا وهذا ابن سليمة الله ما يجرعه وكح بكل معنى الكلمة. صادفت حلة بنات ودخلت بالأفرع وكان أسمع صوت بنية تصيح جيب الجنطة حقير. والله أصرخ يم الوادم ألم الوادم عليك. مشيت وكان ألقى شلة أفطية متجمعين على البنية وهي تصيح بدون وعي ولا تفكير. ركضت اتجاههم لك اثنين شردوا وبقى كم واحد طفر عليهم وتلازموا وياي. أضرب وهو يضرب عصبت بالزايد. جريتهم اثنينهم وقعت راسه براس وشمرتهم بالقاع. وأنا ملك عليهم اثنينهم دق قطعتهم وصلوا وفقدت الدم الصابط الشعب. عفتهم راس بيهم وسب بيهم. شوف ولك لو شفت واحد بيكم هنا ألعن والديكم سلفه
سفلة تتحابشون بعرض الناس، قوم قوم منا والله حلوكم، لما عدكم أشق حلوكم، وحلق خلفكم تربية سقط هيت لي. قومتهم قومة وهي دفرة، ظلوا يركضون، داريت لها قاعدة وتبكي وإيدها على وجهها عافية. لا تبليني، ضحكت عليها وعبست وجهي. دقومي أوصلك انتي بت من. خربت وأخذت إيدها، عيب شهقة وفكيت حلقي، شنو هالجمال دخيل ربج. حجت وهي دموعها انزل، لولو انت شعليك مقدمة معروف تقوم تتفضل علي. علي اصلا كلكم نفس الطينة، ما عدكم غيره تتحرشون بالبنات. على كيفك خربتي الحكي، شو اسويلك؟ شو سويت لك قابل؟ مو قلت لك بت من حتى اوصلك؟ ما يحتاج وخر عني شو. سحبت جنطتها ومشيت سريع. اشوف ابن سليمة ميت ضحك. خالو هاي مخبلة، لزمتها من ياختها ومشيت. انشبلك تروح لها فدوة حيوان. فقدت هالبنية ببالي، موتتني اريد انام ليلي ما بيه. عيونها انزبعت بقلبي وعقلي ما تجيني او افكر بيها. بالليل اتخيلها متزوجين. لو اجى الليل روحي تنقطع، اقعد اقرا واكتب قصايد. جبران خليل جبران. انسي وانسي، صرت يوميا اعبر من هالشارع ما القاها، فص ملح وذاب. وقعت يا حرب، ما حد سمع عليك. الحب روح. دا كمل صاحتني هاجر، كافي عوفي الدفتر، قطعتي قلبك واكلي ورانا تعب. هاجر شاوريني ما تقولي لي اكلي ومعليش، كافي عوفي الدفتر. والله دا اموت من اشوف دمع على الدفتر. قلبت الدفتر وشفت طبع دم، من صدق نزلت دموعي. حضنته حرب لا تعوفنا وحدنا، حرب ساعدنا انت بأعظم مكان. ادعينا حرب ادعينا، انت شلت يمنا وسندنا. هسه احنا بدون سند لا تعوفنا. حرب لا احكي وفاتت كل نار مرعوبة وتلطم على وجهي.